بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، الحكماء في حلقة جديدة من سلسلتنا المشوقة الرائعة Series of Paintings of أسرار اللوحات. لا تنسوا الحكماء في أول الفيديو، لا تنسوا الضغط سرجان or like, to subscribe and to follow us for more and more of medical informations. فلنبدأ على بركة الله. اليوم الحكماء حبيت نخير لكم موضوع مهم جدا. شكون اللي ما يعرفش The Hunchback of Notre Dame كسوا في ديزني أو كقصة يعني لمحبي مطالعة الروايات، اللي هي عبارة عن رواية لفيكتور هوغو قام بكتابتها في القرن التاسع عشر، يعني حوالي 1800. هي قصة ممتعة جدا حولتها ديزني إلى أو رواية حولتها ديزني إلى أنمي أو إلى قصة يعني مصورة أو إلى فيلم. كما قلنا كحكماء دائما نشوفوا الحوايج، لا نرى للظاهر فقط باش تشوفوا الحكمة، نرى القصة هذه كلشي هي لا باثولوجي اللي قاعدة تخبيها. اوكي، quelle est la pathologie cachée derrière donc cette histoire. شوفوا معايا مليح لهنا. جو في فو مونتري دي زيماج بيان دي فوتو، وحين نشوفوا مع بعض المرات لا باثولوجي هذه اللي كان مريض بها احدب نوتردام، اللي هو سميوه كوازيمودو ولا كاسيمودو. اوكي، كوازيمودو او كاسيمودو، اللي هو كان بطل القصه، اللي هو كان احدب، كانوا يسميوه احدب كاتدرائيه نوتردام. هنا كي تقولوا كاين بزاف اللي عندهم معلومه يقولوا نوتردام. وش هي أحدب نوتردام؟ اللي هو أحدب نوتردام The Hunchback of نوتردام، هي كاتدرائية في فرنسا. وبالنسبة لفيكتور هوغو هو عبارة عن كاتب فرنسي، وبالتالي راح يتكلم في الرواية ديالو على حوايج فرنسية. دونك الحمام لو تيتر نوتردام. دونك كاينين اللي عندهم بيسميوه نوتردام نوتردام الوغ كو سي نوتردام. فوالا The Hunchback كيما كنت تشوفوا هنا في التصويره فريمون عنده حدبة. اوكي، جيبوزيتي. فوالا كذلك يسميوها اللي يحب مثلا يحوس عليه بوسو دو نوتردام، احدب نوتردام. ذا هانشباك بالانجلش، in English the hunchback of نوتردام. فوالا القصه تاعو هكا توكور. نحكي لكم قصه مختصره فقط. القصه وشو القصه تاعو كمان؟ هو كان طفل صغير. بون هو كنت قراو الروايه تاع فيكتور ايغو، وميم كنت تفرجوا الفيلم. على باليش اسكو ايزون تانكلو en fait المعلومه تاع انه هو كيفاش هو غجري، اصله غجري. وكاينه كذلك الفكره تاع إزميرالدا، لكن تعرفوا في القصه بعد، فوالا. دونك إزميرالدا الغجريه، لا فاموز إزميرالدا هذه، وهو كوازيمودو in English and كاسيمودو en français. هذا كاسيمودو هذا كان صغير كان غجري. اوكي، دونك كي جاو الغجر قال لك هذه إزميرالدا هي فرنسيه امها فرنسيه، وعلى الاخر يتلاقاو الى اخره. تشبه شويه القصه تاع ريمي ليسونسيال. دونك هاد إزميرالدا كي كانت صغيره كي جاو الغجر كان عندهم كاسيمودو، كي لقاوها في الطريق خطفوها وطيشوه كيما نقولوا حنايا وحطوه، باسكو الي هاد كاسيمودو كان مال فورمي شويه. دونك تخيلوا هاد لو بيبي شغل ايتي كاسيمودو. دونك كان عنده هذاك السيفوز، اوكي، كايفوسيس اللي هو التحدب. دونك حطوه وداوها لانها كانت باهيه. دونك هي فرنسيه، دونك إزميرالدا ما كانتش غجريه، كانت فرنسيه. اوكي، وبالتالي دونك داه هذا القاضي هذايا، داه ورباه. وين رباه؟ لانه كان يعني بين قوسين شويه مال فورمي، دونك عنده الحدبه الى اخره من صغره. دونك واش كان دايرو يدق الجرس في الكاتدرائيه او الكنيسه، هي كنيسه نوتردام، يعني سيدتنا او نوتردام. وكان يدق الاجراس، متفاهمين؟ دونك هو مسكين كان يدق الاجراس
وقال لك زعما باش هذاك اللي رباه قال لك انا باش ما يأذيش رؤيه، يعني باش ما يخافوش منه نديرو بك نخليه في الكنيسه. وراكم تشوفوا هنايا اللبسه تاعو كيفاش مدايره. فوالا سي سا ذا هانشباك اوف نوتردام، اللي حاب بيان سور يتفرجوا. ما هذه القصه توكور. فوالا وبعديتك تجي إزميرالدا لهذيك، ومن بعد كيفاش هي تتعرف على امها اللي كان زعما كانت دايره من شان ان فيت، زعما كي شغل الطرف من كي تفقدت بريسك تشبه شويه كيما قلت لكم كيما تاع ريمي. دونك الحذاء تاعها كي كانت صغيره مع الكاسو كي شغل عقد في رقبتها، وبعد تعرف على امها في نهايه الروايه، تعرف على امها الفرنسيه بهذاك العقد. دونك بيسك امها مخبيه نص فرده والاخرى خبيتها إزميرالدا. دونك وتكتشفها وكانت جميله جدا. دونك هي كانت فرنسيه، هو اصله غجري. دونك شفتوا كيفاش القصه. دونك هو مسكين. دونك هاد لا باثولوجي اللي حين نتكلموا عليها هنايا زدت نعات لكم كون تشوفوا لهنا. فوالا هنا شوفوا كيفاش يبدا من الصغر. اوكي ذان هنايا مسكينه شوفوا زعما يعني. وهنا حب فيكتور هوغو انه يصور انه حتى يعني قلت لكم المساكن هذو كانوا يسميوهم وحوش just like monsters. مساكن كي شغل وحوش اللي مال فورمي، هو مسكين راه يخبي في باثولوجي كانوا يسميوهم وحوش. اللي تبعوا الحكماء تبعوا معايا السلسله او القصص الاخرين تشوفوا باللي فريمون كانوا يشوفوهم حوايج نادره. ودي فوا كاين حتى في الحلقات ان شاء الله القادمه حنتكلم لكم على امراض وين كانوا يحطوهم في السيرك. اوكي كانوا يحطوهم في السيرك. فوالا دونك هنايا شوفوا التصويره هذه وثيقه قديمه جدا. شوفوا هنا واش كاتبين دايرين ذا هانشباك سان اوف اللي هو شارلمان. اوكي ها هو كيفاش دايرينو. شفتوا كيفاش هنا الصان يعني صغير من صغير هو عنده هاد هنا هانش باك معناتها عنده الحدبه احدب الظهر. اوكي سي سا الهانش باك ان بوسو en français اللي يحب يقول سي ان بوسو. اوكي très bien. فوالا زدت نعيط لكم من هنايا ليماج تاع منحوته قديمه جدا. شوفوا سي ان بيبي سي ان بتيت انفون سي ان بيبي. وشوفوا كي تشوفوا هنايا تقولوا واو هذا شو هذا الفن سي دو لاغ سي دو لاغ ايتترا. بصح كون تركزوا مليح قلت لكم النظر تاع الحكيم مش كيف تلقاو بلي شوفوا هنايا هذا هو التحدب. دونك هذا سي ان هانشباك او سي ان بوسو. فوالا سي ان انفون بوسو محدب. تري بيان. هنايا دايرينو سي ان فيلم كذلك قديم بزاف يصوروا فيه احدب ولا كاسيمودو. دونك اللي ما يعرفش اسمه الحقيقي سي كاسيمودو في الروايه تاع فيكتور هوغو. هنا نورمال سباين كايفوسيس. كايفوسيس اللي هو التحدب. هو نورمالمون سي تو افي نورمال سيفوز. فاهمين سيفوز اخي كاين هنا في الانحناءات في العمود الفقري عندنا لوردوز سيرفيكال ومن بعد يتك سيفوز ثوراسيك ومن بعد لوردوز لومبير. اوكي ومن بعد يتك البقيه الفقرات سي سيفوز. هنايا نو هما عندهم في الكايفوسيس تلقاو باللي hyper سيفوز ثوراسيك كي ني با نورمال. فوالا شوفوا هنا في العمود الفقري كيفاش مداير. لا هنايا ساسي اللي حاب بيان سور اللي يتفرج الفيلم فيلم ديزني كاسيمودو. فوالا سي سيم ثينغ كاسيمودو. وهنايا بون هذه التصويره تاع طفل صغير شفتوا كيفاش. دونك سا سي با نورمال. هذايا راهو التحدب. فوالا كايفوسيس. نقولكم داروا بليزيور فيلم يحكيو على هاد لا باثولوجي. وشوفوا مساكين كيفاش التصور تاعهم انهم دايرينهم وحوش دايرينهم يخوفوا. الوغ كو مساكين سو سون دي مالفورماسيون اللي قادر باغ اكزومبل المريض بمرض حاجه وتزيدوا قداش نعوضوا. حبيت نقول لكم كذلك باللي الكايفوسيس التحدب ما كانش فقط في الانسان كذلك كاين في الحيوانات. وهنا كما نشوفوا هنايا في الطائر الكناري. شوفوا مسكين طائر الكناري كذلك هو عنده كايفوسيس ولا سيفوز. فوالا الحدب كايفوسيس او سيفوز ولا الحدب. اوكي هنا في الجو غريك انسيان بوسو
kyphos, bossu, est une courbe convexe décrite, décrite par la colonne vertébrale dans le plan sagittal. Elle s'oppose à la lordosse où la colonne décrit une courbe concave. Chez l'homme, la colonne vertébrale a 4 courbures naturelles, comme j'ai déjà dit. On a la lordose cervicale, aspect creusé du cou, suivi de la syphose thoracique, la bosse du dos. Parce que parce que les poumons, la cage thoracique est libre. Puis la lordose lombaire creux en bas du dos. Enfin, la syphose sacrale coccygienne. Cette dernière est fixe. Une mauvaise posture se traduit par des modifications des courbures décrites par la colonne. Des vertèbres en lordose peuvent décrire une syphose et le terme désigne alors un état pathologique. L'hypersyphose est une exagération de la syphose thoracique, ok? Elle est par abus de langage appelée syphose. Et c'est en fait, alors hypersyphose, بصح يقولوا له kyphosis, comme pathologie de kyphosis. L'attitude syphotique, une personne avec un dos arrondi mais qui peut se tenir droite si on lui demande. Et à différencier de la syphose irréductible. Ok, l'attitude syphotique, il y a par exemple qui نعودوا نقراو ولا كي نعودوا قاعدين في البيرو ديالنا نعودوا نقراو par exemple في الميكرو ولا تلقاو باللي نتحدبوا alors que normalement la position المليحه لازمنا يعني نكونوا قد ولا نستخدموا باغ اكزومبل اللي عندهم دي بلونش هكا صغار نحطوا فوقهم الميكرو اللي عندهم طبيعه الحال قلنا ايتا ديفيرونسي دو لا سيفونس كي ايريدكتيبل كيما في لو كات دو كاسيمودو بطل القصه تاع أحدب Notre Dame. Cette personne est généralement dans la langue populaire décrite comme bossu. Bossu أحدب. شفتوا كيفاش؟ Irréductible. La syphose irréductible qui m'a أحدب Notre Dame. Le Hunchback of Notre Dame. Voilà. Donc القصة كانت نهايتها سعيدة ولا كاسيمودو بطل البطل اللي يحب bien sûr يتفرج الفيلم تاع ديزني يشوفه normalement il est disponible. Bon, j'espère que j'étais خفيفة. ما تنساوش الحكماء enfin ديروا جيم لايك سبسكرايب وتدعمونا على التعليق. دمتم في امان الله تعالى ورعايته وحفظه. سلام.